السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لأمي وارحمها برحمتك يا أرحم الراحمين وسائر المسلمين. رشيد حمامي يتهم بولس رسول المسيحية بالجهل، هو ده اللي هنشوفه مع بعض. بس قبل ما نبدأ كالعادة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولو قدرت تدعم استمرارية القناة ماديا من خلال لينك الباتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو في أول تعليق، أو من خلال الضغط على زر الانتساب هتلاقيه أسفل الفيديو. أهلا بكم في تعليقي الثاني على مناظرة الدكتور منقذ السقار مع رشيد حمامة منتوف الريش، واللي كانت بعنوان شخصية المسيح. شفنا في الحلقة اللي فاتت اعتراض رشيد على القرآن، وزعموا ان القرآن الكريم اخطأ لما قال ان مريم كانت في المحراب، وزعم ان المحراب ده هو قدس الاقداس وده ما بيدخلوش الا رئيس الكهنة عند اليهود مرة واحدة في السنة، وبالتالي القرآن الكريم اخطأ. وده ردينا عليه بفضل الله سبحانه وتعالى ونسفناه تماما في الحلقة اللي فاتت اللي هتلاقوها هنا او هنا، او هو ده العنوان بتاعها عموما يعني. لكن اللي يهمني في حلقة النهارده ان رشيد حمامة اتهم القرآن الكريم بالجهل، لان القرآن حسب زعمه اخطأ في الكلام عن قدس الأقداس، وده اللي يهمني في حلقة النهاردة، ونشوف الفيديو. وجعل مريم في الهيكل، ولا يقول هذا إلا جاهل، لأنه مستحيل أن توجد امرأة في المحراب في قدس الأقداس في الهيكل. هذا لا يعرف تاريخ اليهود. اللي يهمني هنا ان رشيد الله ينتقم منه انه زعم ان القرآن الكريم اخطأ لما قال ان مريم كانت في المحراب، اللي هو فسره بقدس الاقداس، وقال لم يقل بذلك الا جاهل ولا يعرف بتاريخ اليهود. وبالتالي المعيار بتاع رشيد اللي هو حطه اللي هو ايه؟ ان اللي يخطئ في معرفة وصف قدس الاقداس يبقى جاهل ولا يعرف بتاريخ اليهود. فماذا لو يعني أثبتنا أن بولس رسول المسيحية ورسول رشيد حمامي لا يعرف وصف قدس الأقداس اللي رشيد بيقول عليه المحراب؟ بل ماذا لو برضو يعني أثبتنا أن بولس رسول المسيحية أخطأ خطأ فادح لا يخطئه طفل يهودي في وصف قدس الأقداس اللي رشيد بيقول على المحراب؟ وبالتالي بمعيار رشيد لو أثبتنا ذلك على بولس رسول المسيحية، إذا بمعيار رشيد يصبح رسول المسيحية بولس جاهل ولا يعرف شيء بتاريخ اليهود. صح يا رشيد؟ تعالوا بقى نقدم الدليل، بس كالعادة عايزكم كده تتسلطنوا وتركزوا معايا، وأنا هبسط الموضوع إن شاء الله رب العالمين كالعادة، بس ما تزهقوش من التأسيس اللي أنا هعمله علشان أوضح لحضراتكم الموضوع بالكلية. أولا في شيء مقدس عند اليهود اسمه خيمة الاجتماع، سميت بهذا الاسم لأن الرب كان بيجتمع في هذه الخيمة وكان بيسكن فيها زي ما بيقول اليهود. ولما سليمان عمل الهيكل ده بناء على نفس تقسيم خيمة الاجتماع دي. تمام. طيب خيمة الاجتماع أو الهيكل ده شكله عامل إزاي وتقسيمته عاملة إزاي؟ طبعا الشكل والتقسيم ده سهل جدا، ممكن نوصل لتفاصيله مذكورة بالتفصيل الممل في سفر الخروج من 25 لغاية 40 باستثناء كم إصحاح منهم يعني. ولو حابين نعرف شكل خيمة الاجتماع أو الهيكل ده ومكوناته، ممكن مثلا نفتح دائرة المعارف الكتابية الجزء الثالث صفحة 370، هنلاقيه بيقول إن الهيكل بيكون من الفناء، ده القسم الأولاني ومش محتاجينه. خلينا بس في إيه؟ في القسم الثاني اللي إحنا محتاجينه. بيقول لك وكان المسكن ينقسم إلى قسمين. نركز يا شباب، القسم الأول اسمه إيه؟ اسمه القدس. طب القدس ده مكون من إيه يا شباب؟ مكون من 3 أشياء لازم تحفظوهم كويس جدا. رقم 1 مائدة خبز الوجوه، رقم 2 المنارة، رقم 3 مذبح البخور الذهبي. يبقى القدس ده كان فيه 3 حاجات يا شباب اللي هم ايه؟ المائدة والمنارة ومذبح البخور الذهبي. طيب بيقول لك وكان يفصل عن القسم الثاني من المسكن الحجاب، يعني كان في حجاب فاصل كده يعني، وكان هذا القسم الذي يشغل الثلث الغربي من المسكن يسمى قدس الأقداس. هنا دخلنا عند قدس الأقداس. قدس الأقداس ده فيه ايه من جوه؟ في حاجة واحدة بس، ألا وهي تابوت العهد. والصفحة اللي بعدها مباشرة علشان نلخص الموضوع رسمت شكل خيمة الاجتماع أو الهيكل. بص الرسم عامل ازاي يا فندم؟ هتلاقي هنا ان القسم الاولاني اللي هو الفناء ده مش محتاجين مكوناته دلوقتي، خلينا بس نركز على القدس. القدس ده بيقول لك فيه ايه؟ فيه 3 حاجات. رقم 1 عندك مائدة خبز الوجوه، رقم 2 المنارة الذهبية، ورقم 3 مذبح البخور. يبقى القدس فيه 3 حاجات زي ما احنا شايفين. وفي بعد كده عندك الحجاب اللي هو ايه؟ الفاصل اللي بيفصل ما بين القدس وما بين قدس الأقداس. طيب بعد الحجاب موجود ايه؟ موجود قدس الأقداس. قدس الأقداس ده موجود فيه ايه؟ موجود فيه حاجة واحدة ألا وهي تابوت العهد. أعتقد إن احنا كده خلاص حفظنا وعرفنا شكل القدس اللي هو مكون من 3 حاجات اللي هم رقم 1 المائدة، رقم 2 المنارة، رقم 3 مذبح البخور، وقدس الأقداس اللي جواه حاجة واحدة بس ألا وهي تابوت العهد. طيب تعالوا نخلي رشيد حمامة بنفسه هو اللي يشرح مكونات القدس ويذكر فيه ال3 حاجات اللي احنا قلناهم. يعني هذا المكان فيه مائدة خبز الوجوه، وفيه المنارة، وفيه مذبح أيوة. البخور.
ومذبح البخور، وبعدين في حجاب. الحجاب اللي بيفصلهم، هو هذا الحجاب بيكون هنا، بيفصلهم عن قدس الأقداس. آدي الرشيد بنفسه بيشرح منطقة القدس وبيقول فيه مائدة خبز الوجوه، رقم 2 المنارة، ورقم 3 مذبح البخور. بيقول بعدين في حجاب بيفصلهم عن قدس الأقداس، يعني معنى كده إن مذبح البخور ده خارج قدس الأقداس زي ما احنا ما شفنا في المراجع وزي ما رشيد اعترف بنفسه. تمام. تعالوا بقى نعمل التصادم، هنخلي بولس رسول المسيحية والرسول اللي بيؤمن بيه رشيد حمامة وهو بيوصف القدس وقدس الأقداس، وحنشوف المفاجآت. بس نركز، واللي هيكتشف والله الخطأ في هذه النصوص والله العظيم حبيبي وربنا يجزيه الخير، ولو شفته هقوله جزاك الله خير. تمام. اقرأ معايا يا فندم من العبرانيين الإصحاح 9 من العدد رقم 2. بيقول لأنه نصب المسكن الأول الذي يقال له القدس. القدس ده القسم الأولاني من المسكن، موجود في إيه يا شباب؟ زي ما حفظنا 3 حاجات. بص بولس بقى بيذكر ال3 حاجات دول إزاي، وبيقول إيه؟ بيقول الذي كان فيه المنارة، ماشي، والمائدة، ماشي، وخبز التقدمة. خبز التقدمة؟ نكمل. بص النص اللي بعدها بيذكر ايه بقى؟ بيقول لك ووراء الحجاب الثاني، يعني هنا ذكر الحجاب، بعد الحجاب موجود ايه بقى؟ المسكن الذي يقال له قدس الاقداس، ماشي. هيبدا يشرح مواصفات قدس الاقداس والاثاث اللي موجود فيه. بص بيقول ايه؟ فيه مبخرة من ذهب. نكمل. بيقول لك وتابوت العهد مغشى من كل جهة بالذهب الذي فيه قسط من ذهب فيه المن وعصا هارون التي أفرخت ولوح العهد. يا ترى بقى مين الشطور؟ شطور جامد يعني وراجل ابن حلال كده، يعني ايه اللي اكتشف الخطأ؟ على فكرة هو مش خطأ، هو خطأين، وعلى فكرة هو مش خطأين، وهما 3، بس احنا عايزين نركز على خطأين. هنحط النصوص اللي وصف فيها بولس القدس وقدس الأقداس، ونحط الصورة بتاعت الهيكل اللي جبناها من دائرة المعارف الكتابية واللي أقر بها رشيد حمامة لما كان بيوصف القدس، ونشوف الخطأ فين. ادي بولس بيتكلم عن القدس وذكر المنارة، وفعلا المنارة موجودة في القدس، وذكر المائدة، والمائدة دي فعلا موجودة في القدس، وذكر خبز التقدمة. ما هو اصلا خبز التقدمة ده بيكون فوق المائدة، يعني ده اصلا مش من ضمن الاثاث اللي بيكون موجود في القدس. بعدها بولس دخل مباشرة على قدس الأقداس. الله، امال فين مذبح البخور اللي هو اسمه المذبح الذهبي ده؟ بولس لم يذكره، وده يا جماعة الخطأ رقم 1. بص بولس بعدها دخل مباشرة على قدس الأقداس وقال إيه؟ فيه مبخرة من ذهب. الله، زي ما احنا ما شايفين إن قدس الأقداس ما فيهوش أصلا مبخرة من ذهب، وده يبقى الخطأ رقم 2. وبعدين بولس ذكر إن تابوت العهد ده موجود في قدس الأقداس، وفعلا تابوت العهد موجود في قدس الأقداس. يبقى الخطأين بتوع بولس إيه بقى؟ رقم 1 إن بولس لما اتكلم عن القدس أغفل تماما ذكر مذبح البخور. رقم 2 بولس لما اتكلم عن قدس الأقداس أضاف فيه مبخرة من ذهب. طب إيه الحل يا ترى؟ وايه سبب الخطأ ده؟ ويا ترى بقى المفسرين هيعملوا ايه؟ يا نهار ابيض، ده المفسرين بص كان هان عليهم يشدوا في شعرهم، قعدوا لك احنا محتارين واحنا مش عارفين واحنا مختلفين واحنا. ما تيجي نشوف المفسرين بتوع المسيحية هيعملوا ايه علشان يداروا على هذا الخطأ الفاضح الفادح من بولس رسول المسيحية اللي كان المفترض ان هو يهودي ومش عارف وصف القدس ولا قدس الأقداس، وبيخطئ في الأثاث اللي هو كان مذكور في القدس وفي قدس الأقداس اللي انت بتسميه المحراب. يا رشيد والله العظيم منظرك بايخ جدي. اولا تعال نشوف متى المسكين هو بيفسر رسالة العبرانيين صفحة 518 بيقول ايه في النصوص دي. بيذكر محتويات القدس اللي هو المسكن الأول، وذكر المنارة، وبعدين بيذكر رقم 2 المائدة. خد بالك بيقولك وعليها خبز الوجوه. وعليها خبز الوجوه، يعني خبز الوجوه ده أصلا مش من ضمن الأثاث يا بولس، عشان تعرفوا إن بولس بيقول أي حاجة أصلا في أي حاجة، لكن ما علينا. بص المكون رقم 3 من مكونات القدس متى المسكين بيقول ايه؟ مذبح البخور، وده فعلا مكون رقم 3. بص بيقول ايه؟ ولم يذكروا بولس الرسول هنا. الله، بولس ما ذكرهوش ليه؟ بص بيقول لك ايه بقى؟ وقد اختلفت الاسباب والتفسيرات. ادي رشيد اللي بيقعد يقول لك المفسرين المسلمين بيختلفوا. ما تشوف مفسرينك يا رشيد يا حمامه هم مختلفين في الخطأ الفادح الفاضح ده. بص بقى متى المسكين لما جه يفسر النص اللي هو بيقول لك على ان قدس الاقداس
فيه مبخرة من ذهب. بص بيقول ايه، بيحط النص اللي هو فيه مبخرة من ذهب وتابوت العهد مغشى من كل جهة بالذهب الذي فيه قسط من ذهب فيه المن وعصا هارون التي افرخت وراح العهد. بص بيعلق بيقول ايه، هنا ذكر مبخرة من ذهب حير المفسرين. يا سلام، لأنه معروف أن مذبح البخور يكون في القدس، أي في المسكن الأول. بيقول لك الله، ده مذبح البخور ده موجود في القدس مش في قدس الأقداس. إزاي بولس يذكر إن في مبخرة من ذهب داخل قدس الأقداس؟ بص بقى بيوضح التبريرات، بيقول لك إيه، فبعضهم يقول إنها مجرد مبخرة أي شرية كان يستخدمها هارون يوم الكفارة ووضعت تذكارا لذلك في قدس الأقداس، وبيقول لك كأنها من مدخرات الماضي مثل التابوت وعصا هارون. والبعض يقول لا، بل مذبح البخور بعينه. يعني البعض بيقول لك لا لا لا، المبخرة دي المذكورة اللي هي مبخرة الذهب، بيقول لك دي معناها مذبح البخور بذاته. بيقول لك وهذا يخالف ما جاء في التوراة. ليه يخالف ما جاء في التوراة؟ لو قلنا ان المبخرة دي المقصود بيها مذبح البخور نفسه. بيقول لك ويقول العلامة فيلو ويعتمد عليه كثيرا في ذلك أن مذبح البخور كان موضعه بين المنارة ومائدة خبز الوجوه داخل القدس. يعني بيقول لك إن مبخرة البخور اللي بولس قال إن هي موجودة في قدس الأقداس مش هينفع نقول عليها إن دي تعني مذبح البخور، لأن مذبح البخور ده أصلا في القدس. طب وبعدين متى المسكين هيعمل إيه؟ ولا حاجة، كمل بقى النصوص عادي وداخل يفسر في تابوت العهد زي ما حضراتكم شايفين. ايوه فندم، طب فين الرد؟ يا عم كبر دماغك، ما هو قال لك المفسرين احتاروا والمفسرين اختلفوا وخلاص. طب فين الرد؟ لا مفيش. قال لك اصل البعض بيقول ان المبخره دي كانت من ارث هارون زي العصا بس كانت موجوده جوه. طب يا فندم ليه اليهود ما ذكروش ده في سفر الخروج او ما ذكروش ده اصلا في التراث والارث بتاع هارون؟ قال لك اصل البعض برضو ممكن يقول ان مبخره البخور دي معناها المذبح بتاع البخور كله. الله، ما انت هتقع في مشكله تانية، لان المبخره دي بولس قال لك انها موجوده في قدس الاقداس. طب مذبح البخور هل موجود في قدس الاقداس؟ لا، ده موجود في القدس. يبقى عندي برضه هنا مشكله. اعمل ايه؟ متى المسكين كبر دماغه ودخل في تابوت عهد الرب وبيكمل باقي التفسير وكانه ما خدش باله. تعالوا نشوف التفسير الثاني لويليام ماكدونالد، وهو بيحاول يرقع بمصطلح رشيد حمامه اللي كان بيستخدمه في المناظره يعني، وهو بيفسر رساله العبرانيين وبيقول الاتي: يذكر العدد الرابع أن مبخرة من ذهب كانت أيضا داخل قدس الأقداس. إن الكلمة اليونانية المترجمة مبخرة قد تعني، يعني بيقول لك ان المبخره دي ليها معنيين، اما معناها مذبح البخور واما المبخره التي فيها كان رئيس الكهنه يحمل البخور. يعني بيقول لك معناها اما مذبح البخور او بتحمل معنى ايه اللي هو المبخره، يعني المبخره. فبيقول لك والاحتمال الاخير هو الافضل، يعني ان المبخره فعلا معناها المبخره مش معناها مذبح البخور. بيقول لك ولقد اعتبر الكاتب اللي هو المفترض بولس يعني ان المبخره كانت في قدس الاقداس لان رئيس الكهنه كان في يوم الكفاره يحملها من مذبح البخور اللي هو في القدس الى قدس الأقداس. نركز هنا بقى إيه على محاولة الترقيع. بيقول لك إن كلمة مبخرة المذكورة في العدد رقم 4 بيقول لك إما أن يكون معناها مبخرة فعلا أو إن هي معناها مذبح البخور. طب ما أنت برضو كده عندك مشكلة، لأن لو كان المبخرة دي معناها مذبح البخور فبولس بيقول لك إن المبخرة اللي أنتوا بتقولوا إن معناها مذبح البخور موجودة في قدس الأقداس. طب هل المذبح موجود في قدس الأقداس؟ لا، يبقى ده خطأ. طيب لو كان معنى المبخرة مبخرة وده اللي بيميل إليه ويليام ماكدونالد، طيب المبخرة دي ما بتكونش في قدس الأقداس، دي بتكون في مذبح البخور اللي بيكون في القدس وليس قدس الأقداس. وبكده برضو انت لسه واقع في المأزق ده، غير المأزق الرئيسي ألا وهو لماذا لم يذكر بولس أصلا مذبح البخور؟ هل نسيه؟ تعالوا نشوف التفسير الثالث لموريس توادروس، واللي تفسيره رسالة العبرانيين ده يعتبر ملخص ما ألقاه في الكلية الإكليريكية عندنا. المفترض إنه رجل بيدرس للمسيحيين إيمانهم. في صفحة 132 بيقول هذه الآية اللي هي رقم 4 اللي فيها مبخرة الذهب اللي هو بيقول لك بولس إنها كانت في قدس الأقداس، بيقول لك هذه الآية تثير مشكلة عند المفسرين. ليه بس كده كفل الشر؟ بيقول لك ايه؟ من المعروف ان مذبح البخور كان في القدس وليس في قدس الاقداس، بينما يذكر الرسول بولس هنا مبخرة الذهب في قدس الاقداس. فما هو الفهم الصحيح لهذه المشكلة؟ وهل يكون الحديث عن المبخرة شيء والحديث عن مذبح البخور شيء آخر؟ بيقول وبصفة مبدئية نقول أن الكلمة تعني مبخرة كما تعني مذبح البخور. قال لك بص، كلمة مبخرة دي بقى من حيث اللغة ممكن نمشيها من مبخرة بمعنى مبخرة أو مبخرة بإيه بمعنى مذبح البخور. فبناء على هذا الافتراض قال لك إيه بقى؟ ولعل بولس الرسول هنا اكتفى بذكر المبخرة
ولم يذكر مذبح البخور، وذلك للرابطة القوية بينهما، حتى أن بعض المفسرين حاول أن يوحد الاثنين معا، وفيلون ويوسفوس يسميان المبخرة الذهبية بمذبح البخور. بص بيستدل على أن المبخرة ومذبح البخور ده شيء واحد. بيستدل بإيه؟ بص بيقولك ويؤكدان رأيهما بقولهما بأن الرسول بولس لم يذكر مذبح البخور، وهو أمر لا يمكن تفسيره طالما أن الرسول بولس يذكر بالتفصيل محتويات القدس وقدس الأقداس. يا فندم ده استدلال دائري. يعني هو بيقول لك الدليل على ان المبخرة ممكن يكون معناها مبخرة او معناها مذبح بخور ان بولس ده بيستدل بالمشكلة اصلا لا لا حل. بيقول لك ان بولس كان بيقول ذكر اللي هو مبخرة لما كان بيتكلم عن تفاصيل القدس وقدس الأقداس. بيقول لك بولس ذكر المبخرة فقط. يا فندم ده هو ده اللي احنا محتاجين له حل، جايب ده يستدل عليا بيه. طب تفتكروا أصلا إن الكلام ده هيرضيه؟ لا والله، ده هيستدرك على هذا الكلام أصلا. بيقول لك ولكن المشكلة هنا أن مذبح البخور كان يوضع في القدس وليس في قدس الأقداس. يعني بيقول لك لو افترضنا إن مبخرة الذهب دي معناها مذبح البخور، بيقول لك طب ما هو مذبح البخور ده مش في قدس الأقداس زي ما بيقول بولس ان المبخرة دي كانت في قدس الأقداس. بيقول لك لا، ده مذبح البخور ده في القدس. طب اعمل ايه دلوقتي؟ بص بعدها بيقول لك ايه؟ بيقول لك ولذلك فإن بعض المفسرين وجد حلا لهذا الإشكال، يقول انه قد ذكر ايضا ان مذبح البخور يختص بقدس الأقداس. يعني مذبح البخور اللي موجود في القدس بيقول لك ما هو ده بيختص اصلا باللي هو حاجه اللي في الداخل اللي هو ايه؟ قدس الاقداس. وبيستدل على كده بيقول لك فقد جاء في سفر الملوك وكل المذبح الذي للمحراب قدس الاقداس غشاه بذهب. فهنا بيستدل بيقول لك بص ادي بيقول لك المذبح والمذبح اللي هو بيكون بره ده بيقول لك المذبح ده لقدس الاقداس. ومن كل هذا نخرج الى القول بان بولس الرسول لا يغيب عن ذهنه ان مذبح البخور هو في القدس، ولكن من جهه البخور فانه يدخل به مره كل سنه في يوم الكفاره، وهذا جعله يذكر المبخره الذهبية في قدس الأقداس ويكتفي بها دون ذكر مذبح البخور في القدس، لأن استخدامهما مرتبط معا ارتباطا وثيقا كما قلنا. طبعا ده مجرد ترقيع. هو بناء على إيه؟ بناء على النص بيقول لك المذبح الذي للمحراب. فما قالكش ان المذبح اصلا جوه المحراب، يبقى استدلالك بالنص غلط. خلاص واضحه مش محتاج. رقم 2، هل انا لو مالك عربيه عندي عربيه هل بالضروره ان العربيه دي تكون معايا داخل الشقه؟ لا. فلو كان المذبح ده مملوك للمحراب فلا يعني هذا ان المذبح داخل المحراب، لان التفاصيل المذكوره في سفر الخروج وفي تاريخ اليهود بتقول ان المذبح ده خارج المحراب اي خارج قدس الاقداس. ده حسب طبعا فهم الرشيد وفهم اليهود. وغير كده هنرد على الترقيع ده بالتفصيل، لكن في الاخر خلينا شويه مع حيره المفسرين. رابع تفسير معانا هو لعالم اللاهوت ادم كلارك، بيقول في صفحه 680 بيقول ترقيعه بصراحه جديده نوفي. يعني بيقول ايه؟ يقول الرسول ان المبخره الذهبيه كانت في قدس الاقداس، ولكن موسى لم يذكر هذا في اي مكان. هنا بيبرز المشكله. يقول لك الرسول بتاعنا بولس قال لك ان المبخره دي كانت جوه في قدس الاقداس. بيقول لك بس الرسول موسى ما قالش كده في اي مكان، وده مش موجود اصلا في التوراه ولا اصلا موجود في تاريخ اليهود. طب هنعمل ايه بقى؟ بيقول لك لكنه يخبرنا ان رئيس الكهنه كان يدخل مره واحده في كل عام مع المبخره الذهبيه لحرق البخور، ويعتقد كالميت ان هذه المبخره قد تركت هناك طوال العام. يعني بيقول لك هو لما كان الرئيس الكهنه بيدخل بالمبخره دي من القدس لقدس الاقداس هو معاه المبخره، فيقول لك هو سابها جوه طول السنه هو كده خلاص. يعني بص بعد كده بيحط ترقيعه بصراحه غريبه. يعني بيقول لك واعتقد الاخرون انه ترك المبخره الذهبيه دي يعني ترك داخل الحجاب فقط حتى يتمكن الكاهن من خلال وضع يده تحت الستاره من اخراجها وتجهيزها لتحريكها في المره الثانيه داخل المكان المقدس. يعني اخترع لك حاجه جديده. قال لك بص يا عم، المبخره دي ولا هي موجوده في قدس الاقداس ولا هي موجوده في القدس، هي موجوده الحجاب ده عباره عن ستاره، واحيانا كان بيكون اصلا مصنوع من خشب. فبيقول لك هو الكاهن رئيس الكهنه كان بيحط المبخره دي ورا الستاره، فهو يجي يدعبس يمد ايده كده ورا الستاره ويقوم مطلع المبخره. ليه؟ ليه يعني؟ ليه هو يعمل كده ليه؟ ايه المبرر؟ مفيش مبرر. وليه ده اصلا مش مذكور في التوراة ولا مذكور في تاريخ اليهود ان هم بيعملوا كده. اذا مفيش مبرر لهذه الفعل. وبرضه هيتبقى مشكلة قائمة، الا وهي لو انت عايز تقول ان المبخرة دي كان معناها مبخرة وبيحطوها تحت الستارة اللي هو الحجاب، ماشي اوكي، لماذا لم يذكر بولس
مذبح البخور اللي هو المذبح الذهبي لما كان بيتكلم عن تفاصيل القدس وتفاصيل قدس الأقداس، لأن مذبح البخور ده من الأثاث اللي موجود في القدس وهو من الأساسيات اللي موجودة في القدس. فلماذا أهمل بولس ذكر مذبح البخور؟ فتبقى المشكلة برضو قائمة. تعالوا نشوف بقى خامس تفسير معانا لفرانس ديليتش، وده عالم لاهوت ألماني وظنوا إنه يهودي من كثرة تبحره في تاريخ اليهود لدرجة إنه كان بيترجم العهد الجديد للغة العبرية. بيقول في تفسيره لرسالة العبرانيين صفحة 54-55 بيعلق على كلمة مبخرة الذهب اللي بولس أقحمها في قدس الأقداس. فبيقول لك إيه بقى؟ يعني هنا البخور المذبح. فبيقول لك هنا خلاص انا اختار ان مبخرة البخور دي معناها المذبح. ليه؟ بيقول لك ولا شيء اخر. علاوة على ذلك سيكون هذا اغفالا لا يمكن تفسيره تماما في هذا الصدد لو لم يقل شيئا عن ذلك. بيقول لك احنا هنبقى في مشكلة، هنبقى في ورطة. لازم نفسر مبخرة الذهب دي نقول ان هي معناها مذبح البخور، لان ما ينفعش ان الرسول بولس بتاعنا يغفل ذكر مذبح البخور تماما. ازاي يعني؟ ما يصحش. بعد كده بيستدرك على هذا الكلام بيقول لك ايه؟ ولكن اذا كان حط الكلمه اللي هي تشير الى مبخره الذهب، فبيقول لك لو كانت مبخره الذهب دي هو مذبح البخور يبدو ان الكاتب المقدس اللي هو بولس متورط في الخطأ الفادح. يا الله، بيقول لك لو كانت المبخره اللي مبخره من ذهب اللي بولس قالك دي في قدس الاقداس، بيقول لك دي لو كانت المبخره دي معناها مذبح البخور، فبيقول لك بولس هيبقى متورط في الخطا الفادح المتمثل في افتراض ان هذا المذبح الذهبي، ان هذا اللي هو المبخره يعني بيقول لك تعني المذبح الذهبي. بيقول لك ده خطا فادح الذي يقول فيه بشكل صحيح انه يقف بين الشمعدان الذهبي اللي هي المناره والمائدة المقدس. بص بعد كده بيخلص الاستنتاج من بيلك، بيقول لك ويخلص بيلك من هنا إلى استنتاج أنه لا يمكن أن يكون يهوديا من فلسطين. بيقول لك إن كاتب هذا الكلام مستحيل يكون يهودي من فلسطين. بص هيزيد الطين بلة، بيقول لك إيه؟ ولكن حتى لو افترضنا إن كاتب هذه الرسالة، يعني حتى لو افترضنا أنه كان يهوديا من ألكسندرين، يعني من مكان تاني غير فلسطين، فلا بد أنه كان متوحشا في الجهل. إيه؟ متوحشا في الجهل والنسيان ليكون قادرا على ارتكاب مثل هذا الخطأ. لا يمكننا تصديق هذا. الله أكبر. أدي مفسريك هم يا رشيد بيقولوا إن كاتب هذه الرسالة وكاتب هذه النصوص وقع في خطأ فادح. رقم 2 بيقولوا مش ممكن أصلا ده يكون من يهود فلسطين علشان يخطئ الخطأ الفادح ده. بيقولك حتى لو كان من يهود اللي هم من خارج فلسطين، بيقولك ده أكيد مستوحش في الجهل والنسيان عشان يرتكب الخطأ الفادح. رشيد اللي كان بيتهم القرآن بالجهل مفسره بيتهم رسوله بالجهل. تعالوا بقى للتفسير السادس، وبصراحة التفسير ده يعني ايه عجبني، اللي هو ايه؟ الباب اللي يجيلك منه الريح سده واستريح. هنشوف جون جيل اللي هو عالم لاهوت ومفسر الكتاب المقدس كشف لينا عن حل رهيب عملته الكنيسة الأرثوذكسية في إثيوبيا اللي هي الكنيسة الحبشية. عملت ايه بقى الكنيسة الحبشية؟ قالت لك ان عندك بولس بيقول لك ان مبخرة البخور دي في قدس الأقداس، رغم ان مذبح البخور بيكون ايه في القدس مش في قدس الاقداس. فعملوا ايه بقى في الجزئيه بتاعت مبخره البخور دي؟ بص بيقول لك عملوا ايه؟ ان النسخه الحبشيه قد ازالتها من هذه الايه الى الايه الثانيه وجعلتها من بين الاشياء التي كانت في القدس، ولكن ليست هناك حاجه لهذا. يا الله، قال لك الكنيسه الحبشيه كبرت دماغها، قالت لك بدل ما نقول ان المبخره بتاعت البخور دي في قدس الاقداس، طب ما احنا نقطع ونشيلها من هنا ونخلي المبخرة دي في القدس وحرفوا الكتاب عادي. ايه المشكلة؟ انت زعلان ليه؟ كتابي وانا حر فيه، كتابي حرف فيه، انت زعلان ليه؟ ما عنديش فتحش بقى خالص عشان نريح دماغنا. المشكلة اللي احنا واقعين فيها دي والله العظيم يا رشيد، شوف تفاسير الكوميدية قسما بالله حاجة منتهى كده خالص. طب كفايه بقى كده محمود، يعني انت جبت لنا حيرة المفسرين واختلاف المفسرين وعمالين يدبوا في بعض، واللي بيحرف واللي بيشيل واللي بيتهم بولس بالجهل واللي مش عارف مين. ما كفايه كده، كفايه مين؟ كفايه مين يابا؟ تعالوا نشوف دلوقتي المفسر داود لمعي كان عامل محاضرة بيفسر فيها رسالة العبرانيين، ونشوف ازاي هيحاول يخرج من المأزق اللي وضعه فيه بولس رسول المسيحية اللي بيؤمن بيه رشيد حمام. فيه مبخرة من ذهب وتابوت العهد مغشى من كل جهة. والحقيقة قدس الأقداس ما فيهوش غير
تابوت العهد. طب ليه بولس قال فيه مبخرة من ذهب؟ بعض المفسرين قالوا أصل رئيس الكهنة كان ياخد المبخرة من بره من القدس، يوم ما يدخل يوم الكفارة يدخل بالشورية بتاعته بالمبخرة، فيبقى قدس الأقداس كان يرفع بخور قدام تابوت العهد بالإضافة للدم اللي بيدخل بيه. فمن هنا جت سيرة أن قدس الأقداس فيه مبخرة من ذهب بالإضافة لتابوت العهد. لكن لما تقروا في تفاصيل موسى في الأول هو قال ما فيهوش غير تابوت العهد بس. ادي القمص داود لمعي بيقول لك ان فعلا قدس الاقداس ما فيهوش غير تابوت العهد فقط وما يبقاش فيه مبخره. هنا اقر بوجود المشكله وحاول بقى كده يعني لا حل يعني. يقول لك ايه؟ ان البعض قال ان رئيس الكهنه بياخد المبخره من القدس وبيذهب بها الى قدس الاقداس. فمن هنا بولس قال ايه بقى؟ ان المبخره في قدس الاقداس. طب يا فندم اوكي لو وافقنا على الكلام ده، طب يا ترى ليه بولس ما ذكرش مذبح البخور؟ يعني في مشكله برضو. انت قلت ان المبخره دي عشان هي اصلا بيدخلوا بيها القدس الاقداس، فبولس ذكر ان هي في قدس الاقداس. طب مذبح البخور بولس ليه ما ذكرهوش؟ وقعنا في مشكله يعني. رقعها كده هي كده. طيب اما بقى بالنسبه للقمص ارميا بولس، القمص ارميا بولس عمل حاجه لطيفه وظريفه وبصراحه عجبتني برضه يعني. انه عمل ايه؟ عمل معنى رمزي للنصوص وكبر دماغه. قال لك يعني بص هي كده مش معناها كده، اللي هو ايه؟ تعالوا نشوف. ووراء الحجاب الثاني المسكن الذي يقال له قدس الأقداس فيه مبخرة من ذهب وتابوت العهد مغشى من كل جهة بالذهب الذي فيه قسط من ذهب فيه المن وعصا هارون التي أفرخت ولوح العهد. نسي حاجة. هل الروح القدس نسيها؟ ايه هي؟ مذبح البخور. طب ليه ما ذكرش مذبح البخور؟ لأن مذبح البخور في العهد القديم قبل ما ينشق حجاب الهيكل كان البخور ما بيوصلش جوه، لان في حجاب ايه تاني. لكن بعد ما انشق حجاب الهيكل البخور بقى جوه، يعني صلاتنا بقت في المسيح جوه. نقل المبخرة من القدس لقدس الاقداس. ليه نقل؟ لان انت مادام عندك ثقة في الله تعرف ان صلاتك مش لسه في القدس هتدخل لربنا ولا لا. ادي القمص ارميا بولس اقر بوجود المشكله، هو ان فعلا النصوص مش مذكور فيها المذبح اللي هو مذبح البخور، المذبح الذهبي، وده خطا. فحط معنى رمزي وقال لك اصل البخور خد بالك بقى، اصل البخور بيوصل من القدس لقدس الاقداس، لكن لما انشق حجاب الهيكل بقت صلاتنا في المسيح جوه. اللي هو ايه؟ مش فاهم كده. هو ما البخور جوه فانا جوه، فاللي هو ايه؟ صلاتنا جوه. واقر بالخطا الثاني وبيقول لك ايه؟ نقل، ان هو بولس يعني نقل المبخره من القدس لقدس الاقداس. طب يا فندم ايه الحل؟ بص بيقول لك ايه؟ لا ده معناه ان صلاتك هتدخل لربنا على طول. يا فندم بولس بيخطئ يا فندم، هو بيوصف القدس وقدس الاقداس. انا معلق كده ليه؟ فين الحل بتاع فين؟ ما في، كبر دماغك. هو بيحبك ومات علشانك وصلاتنا جوه وهو جوانا كلنا بنحب بعض. نختم بقى حيرة المفسرين وترقيعهم بمصطلح رشيد حمامة بالقمص موسى رفائيل أستاذ العهد الجديد في الكلية الإكليريكية. والمسكن الثاني بيقول لنا عبرتين صغيرين فيه مبخرة من ذهب وتابوت العهد مغشى من كل جهة بالذهب الذي فيه قسط من ذهب فيه المن وعصا هارون التي أفرخت. طبعا لو قاعد معانا دلوقتي واحد يهودي على طول هيجي في محتج يقول لك معذرة لكاتب رسالة العبرانيين ان هو ما عندوش فكرة بالعادات اليهودية ولا جرى سفر الخروج من اصله. طبعا الكلام دوت لو كان عندنا شك 1 في 1000 ان مش بولس الرسول اللي كتبها كان ممكن نتبعه، لكن طبعا مش معقولة يكون بولس الرسول تغافل مذبح الذهب، وخاصة الكلمة المستخدمة مبخرة من ذهب ممكن تستخدم باعتبارها مذبح الذهب. فقال لك ربما يكون يقصد بمذبح الذهب دي المجمرة من ذهب اللي هي مذبح الذهب نفسه. بس هنا بيقول فيه مبخرة من ذهب، هتبقى غلطة لو قلنا ان بولس بيقول في قدس الاقداس مذبح الذهب. ده اصلا في القدس مش في قدس الاقداس. طبعا المفسرين بيحاولوا يلاقوا مخرج في اللغة نفسها، والمخرج اللي بتجراه بعض الترجمات ان له بمعنى ينتمي اليه مبخرة من ذهب.
يا الله، ادي القمص موسى رفائيل اقر واعترف ان النصوص بالشكل ده فيها مشكله. بيقول لك طبعا لو قاعد واحد معانا يهودي دلوقتي هيقف محتج ويقول لك معذره يا كاتب رساله العبرانيين، اللي هو المفترض ان هو بولس، يعني بيقول لك كاتب رساله العبرانيين هو بولس، ده كده ما عندوش فكره بالعادات اليهوديه ولا حتى قرأ سفر الخروج. يعني تخيل رسول المسيحيه اللي هو مفترض يهودي بيقول لك لو واحد يهودي كان موجود هيقول لك ان رسول المسيحيه ده ما قرأش حتى التوراه ولا يعرف حتى اي حاجه في تاريخ اليهود. وقال لك ايه بقى؟ قال لك لو كان عندنا شك ان مش بولس هو اللي كاتب الرساله دي كنا اتبعناه. يعني الراجل القمص اللي نخليه يقبل هذه النصوص على عيبها وعلى المشاكل اللي فيها، يقول لك انا متاكد ان بولس اللي كاتبها، رغم ان ده باطل يعني، بس ما علينا. يقول لك انا متاكد ان بولس اللي كاتبها فانا صدقت. ولو كان حد تاني غير بولس اللي كتب كده احنا كنا نقول له انت ما قراتش التوراه اصلا، انت ما تعرفش حاجه في تاريخ اليهود. لكن هو يحاول يلاقي مخرج علشان فقط ان بولس هو كاتب هذا الكلام. ادي استاذ العهد الجديد القمص موسى رفائيل يا رشيد بيتهم كتابك بالجهل، وبيقول لك احنا هنبرر لان احنا بس بنقول ان بولس هو الكاتب فاحنا هنبرر خلاص، لان لو كان في واحد يهودي هيتهم هذا الكلام بالجهل. سبحان الله، ردت في صدر الرشيد يعني قسمته نصين. وبعد كده قال لك ايه؟ المفسرين بيحاولوا يلاقوا مخرج، يا خلينا نبرر وخلاص، بيحاولوا يلاقوا مخرج من حيث اللغه، وان كلمه له اللي هو بمعنى ينتمي اليه، رغم ان الكلمه اصلا مذكوره في النص هي بتقول فيه، اي في قدس الاقداس مبخره فيه، ولا بتقول له ولا منه ولا الحاجات دي كلها. وبعدين برضو ستبقى المشكله قائمه، لماذا لم يذكر بولس مذبح البخور؟ هل نسيه؟ ومن هنا نخلص لامرين. لما تلاقي رشيد بيتبجح يقول لك اختلاف المفسرين واختلاف المفسرين في القران، شفت اختلفوا ازاي؟ شفت اديله الحلقه دي كده بالمراجع دي كده على قفاه حتى يعلم ان عندك مفسرينك محتارين مش عارفين يعملوا ايه في المشكله اللوزعيه اللي اخطا فيها رسولك بولس اللي كان من المفترض ان يهودي. ونقطه رقم 2 ان رشيد كان بيتهم القران الكريم بالجهل علشان اخطا في ذكر امر متعلق بقدس الاقداس اللي هو ده اللي سؤال عليه محراب، وطبعا ردنا على الكلام ده وافهمناه. واذ هوب نلاقي بولس رسول المسيحيه المفترض انه كان يهودي اخطا في وصف قدس الاقداس، وبعض المفسرين قالوا ان ده خطا وجهل فادح. وده بيفكرني بالنكته البايخه اللي كانت بتقول مره واحد راح لواحد بقال يقول له عندك حلاوه؟ قال له لا، وهو عنده جوه. برضه رشيد بيتهم القران الكريم بالجهل وهو كتابه اللي فيه هذا الوصف بناء على المعيار اللي وضعه رشيد. ومن فمك أدينك أيها الرشيد الشرير. نيجي بقى للتبريرات أو الترقيعات بمصطلح رشيد حمامة. التبرير الأول يقول لك يا محمود إن المبخرة دي المقصود بيها أصلا مذبح البخور. أوكي بجد والله؟ احنا كده وقعنا برضه في مشكلة تانية، ألا وهي لو فرضنا إن المبخرة تعني مذبح البخور، فبولس بيقول لك إن المبخرة دي اللي انتوا بتقولوا معناها مذبح البخور في قدس الأقداس. طب هل مذبح البخور في قدس الأقداس؟ لا. مذبح البخور فين؟ مذبح البخور موجود في القدس، وتبقى المشكلة قائمة وتبرير فاشل. التبرير الثاني سهلة يا عم محمود والإناه، إن كلمة مبخرة دي بتشمل المعنيين، بتشمل معنى مبخرة يعني مبخرة، وبتشمل معنى مذبح البخور. وبكده بولس لما قال مبخرة فهنا يقصد بها الاثنين، وهو كده بولس ما نساش إنه يذكر مذبح البخور وقال لك كمان مبخرة. هتقول إيه بقى محمود؟ ده شغل 2 في 1 يعني. ما علينا، ده تبرير فاشل، لأن كده هنقع برضه في مشكلة تانية، وهي إن المبخرة ما بتكونش أصلا في قدس الأقداس بل بتكون في القدس. فالتبرير ده كان ممكن ينفع لو كان بولس ذكر المبخرة كده بدون ما يحدد مكانها. فأوكي، قال لك هو بولس ذكر المبخرة من غير ما يحدد مكانها، ومبخرة تشمل معنيين، فممكن نقول ان هي معناها المبخرة ومعناها مذبح البخور وما حددش مكان، فكان الموضوع ممكن يمشي. لكن بولس ما دام حدد ان المكان بتاع المبخرة في قدس الأقداس، هنا برضو تبقى المشكلة قائمة. التبرير الثالث يقول لك بص يا محمود بقى، أنا جبتها لك خلاص، أنا لقيتها إن المبخرة دي أصلا من بقايا إرث هارون، زي عصا هارون، وكانوا محتفظين بقى بيها داخل قدس الأقداس. فبيقول لك بقى إيه؟ إن المبخرة دي برضو كانت من إرث هارون ومحتفظين بيها داخل قدس الأقداس. أولا الكلام ده باطل. ليه؟ رقم 1، لو كانت المبخرة دي من إرث هارون زي عصا هارون، اديني عقلك، ليه اليهود لم يذكروها في مكونات قدس الأقداس؟ ليه اليهود لم يذكروها في إرث هارون في التوراة اللي بيؤمنوا بيها؟ هل اليهود نسيوها وجي بولس افتكرها؟ مش منطق. طيب النقطة رقم 2، النص الرابع ذكر المبخرة
وبعدها ذكر التابوت وقال لك ان التابوت ده فيه قسط من ذهب وعصا هارون ولوحي العهد. طيب لو كانت المبخرة دي برضو من ضمن الإرث بتاع هارون، ليه بولس ما ذكرهاش انها داخل التابوت مع القسط والعصا ولوحي العهد؟ هل ما كانش في مكان في التابوت مثلا وان المبخرة دي كده مش هينفع تحط في التابوت؟ اطلاقا. ولو قبلنا هذا التبرير ان المبخرة دي من إرث هارون ومحطوطة جوه في التابوت وفي قدس الأقداس، تبقى المشكلة قائمة. لماذا لم يذكر بولس مذبح البخور هو من أثاث وأساس القدس؟ يعني تخيل ان بولس يذكر الخبز اللي هو اصلا مش من ضمن الاثاث اللي موجود في القدس. الخبز ده اوريدي بيكون محطوط اصلا على المائده، بيجوا يغيروه، تمام، مش من ضمن الاثاث اللي بيكون موجود، ومع ذلك ذكروا. تيجي عند مذبح البخور وما تذكرهوش؟ ايه، اديني عقلك. التبرير الرابع يقول لك اصل المبخره دي كانت من ذهب. خد بالك بقى، انت عندك لو حاجه الماس هتحطها في مش عارف ايه وتقفل عليها 100 ترباس، انا بقول اخونا هشام الجخم علينا يعني. فيقول لك المبخره دي كانت من ذهب، فلازم يشيلوها في اقدس مكان عشان ما تتسرقش. لا يا شيخ، صدقتك انا كده. ما هو القدس كان مذكور فيها يا فندم مناره، صح؟ المناره دي يا فندم برضو من ذهب. عندك في سفر الخروج 25:31 يقول لك وتصنع مناره من ذهب نقي. فليه برضو ما دخلوش المناره الذهبيه دي في قدس الاقداس عشان ما تتسرقش؟ بلاش. مذبح البخور اصلا اللي بولس لم يذكره اسمه المذبح الذهبي وكان موجود في القدس، فليه برضو ما دخلوش المذبح الذهبي ده في قدس الاقداس علشان ما يتسرقش؟ ده غير ان مفيش حد اصلا بيدخل القدس حسب كلامكم الا الكهنه. فهل لو في كاهن حرامي هيقول لك انا هسرق من القدس، لكن لا لو حطوها في قدس الاقداس لا مش هقدر ادخل، لا مش هقدر اسرق من قدس الاقداس، انا اسرق من القدس بس. يا عم شويه منطق بالله عليك. وبرضه لو قبلنا بالتبرير ده ان المبخره عشان كانت من ذهب حطوها في قدس الاقداس عشان ما تتسرقش، ستبقى نفس المشكله قائمه. لماذا لم يذكر بولس مذبح البخور؟ التبرير الخامس يقول لك بص يا محمود، ما هو اصل مذبح البخور والمبخره دول بيخدموا على قدس الاقداس، معنى كده انهم ملك لقدس الاقداس، فعادي يعني لما يقول لك ان المبخره كانت داخل قدس الاقداس. وده تبرير يعني افشل من اللي قبله، او بيتنافسوا في الفشل. يعني ليه يا فندم؟ مثلا انت عندك المسجد بيمتلك سياره دفن موتى، هل يشترط ان سياره دفن الموتى اللي بيمتلكها المسجد دي تكون عند المنبر مثلا جوه؟ يعني واحد يقول لك فين سياره دفن الموتى؟ تقول له سياره دفن الموتى جوه جنب المنبر. جنب المنبر ازاي؟ يقول لك مش السياره دي مملوكه للمسجد، فما دام هي مملوكه للمسجد فمن حقي ان انا اقول لك ان هي موجوده جنب المنبر. مش منطق والله، لان المنبر مش مكان مخصص لركن السيارات، كما كان قدس الاقداس مش هو مكان البخور، لان في مكان مخصص للبخور اسمه اصلا مذبح البخور، هو ده اللي بيكون فيه المشوريه او المبخره بتاعه الذهب. فهنا ده اصلا مكانه وانت غيرت مكانه، فتبرير مش ماشي مع كده شمال في يمين. التبرير السادس زي يقول لك ايه بقى؟ حوده انت مصدعنا يابا ليه ونافخ حنجرتك علينا ليه يا محمود؟ طب ايه المشكله يا عم ان المبخره دي اصلا يشيلوها جوه قدس الاقداس؟ هقول لك يا فندم هنا في مشكلتين برضه. المشكله الاولى برضه، لماذا لم يذكر بولس مذبح البخور؟ يعني انت هنا حليت مشكله المبخره، قلت المبخره عادي يشيلوها في قدس الاقداس، هم احرار يا عم، اوكي. طب مذبح البخور بولس نسيه يا فندم ولا كان يجهل اصلا شكل القدس والمكونات اللي موجوده فيه؟ يبقى دي المشكله الاولى. المشكله رقم 2 يا فندم، لما انت تقول التبرير ده فهذا يدل على انك لا تفقه شيء في اي شيء، ولا في تاريخ اليهود ولا في كتاب اليهود ولا في اي حاجه عن اي حاجه، لانك اصلا مش عارف بيتم استخدام المبخره دي في ايه اساسا. لانك لو عرفت استخدام المبخره دي عمرك ما هتجرؤ اصلا تقول انهم ممكن يشيلوها في قدس الاقداس. اقرا معايا النصين دول من سفر اللاويين اصحاح 16 عدد 12 و13. النصوص بتقول على رئيس الكهنه، يعني بتقول ان رئيس الكهنه يعمل ايه؟ ويأخذ ملء المجمرة جمر نار عن المذبح من امام الرب وملء راحتيه بخورا عطرا دقيقا ويدخل بهما الى داخل الحجاب. يبقى تفهم من كده ان المبخرة كانت خارج الحجاب. ليه يا فندم؟ لانه بيقول لك وانت داخل الحجاب هتاخد معاك ايه؟ المجمره اللي هي ايه؟ اللي هي المبخره بتاعت الذهب. بص بعد كده بيقول لك لما تاخد المجمره اللي هي مبخره الذهب وتدخل داخل الحجاب اللي هو قدس الاقداس تعمل ايه؟ بيقول لك ويجعل البخور على النار امام الرب فتغشي سحابه البخور الغطاء الذي على الشهاده فلا يموت. الله، يعني ياخد المبخره ويحطها في قدس الأقداس ويحط عليها البخور عشان ما يموتش.
ليه يعني هيموت من ايه يا فندم؟ بمنتهى البساطة ان وظيفة البخور دي انها تعمل سحابة كده وكثافة دخانية عشان رئيس الكهنة عينه ما تقعش على تابوت عهد الرب، لانه لو عينه وقعت على التابوت وشاف التابوت هيموت يا فندم. وبالتالي رئيس الكهنة في حاجة ملحة للمبخرة، في حاجة ملحة للدخان علشان يغطي كل قدس الأقداس وعينه ما تقعش على التابوت علشان ما يموتش. واللي بيقول كده يا فندم مين؟ تعالوا نشوف تدرس يعقوب ملطي بيشرح لنا أهمية المبخرة دي، وإنها مستحيل تكون في قدس الأقداس، ولازم تكون خارج قدس الأقداس ويدخل بها رئيس الكهنة من بره. تدرس يعقوب ملطي بيقول في تفسير لاويين 16 عن رئيس الكهنة يعني ليدخل للمرة الأولى إلى قدس الأقداس بجنبه. يدخل بجنبه ليه؟ كي لا يتطلع بعينيه إلى تابوت العهد. بيدخل بجنبه علشان عينه ما تجيش على التابوت. ويعمل إيه بعد كده؟ بيقول لك وهنا يختفي رئيس الكهنة عن الأنظار ليبقى وحده في قدس الأقداس، يضع المجمرة اللي هي المبخرة يعني على الأرض على حجر ضخم ويملأها بخورا فيمتلئ قدس الأقداس بسحابة البخور لتحجب تابوت العهد عن عينيه فلا يموت. وقاموس الكتاب المقدس بيقول نفس الكلام تحت عنوان يوم الكفارة. وكان يملأ اللي هو رئيس الكهنة بعد ذلك مبخرة من جمر المذبح يدخل بها إلى قدس الأقداس. يعني هنا بيقر إن المجمرة أو مبخرة البخور دي لازم تكون خارج قدس الأقداس. فبيقول لك إن رئيس الكهنة لازم ياخد المجمرة دي بقى ليه؟ يقول لك حيث كان يحرق فيها بخورا ذكي الرائحة يغطي دخانه ورائحة عرش النعم. لازم الدخان ده يغطي عرش النعمة. بص عندك تفسير العربي المعاصر لسفر لاويين 16-12 بيقول لك ايه؟ بيقول لك ويأخذ هارون المجمرة وفيها جمر من المذبح الذي أمام الرب تحديدا. يعني بيقر ان المجمرة اللي هي مبخرة البخور دي خارج قدس الأقداس. فبيقول لك هياخد المجمرة دي ويقول لك ويأخذ في قبضته بخورا ويدخل ما وراء الحجاب قدس الأقداس. طب ليه بقى هياخد بخور ويدخل لقدس الأقداس مع المجمرة؟ بص بيقولك إيه؟ ويبخر حتى يمتلئ المكان من الدخان ويتغطى تابوت العهد حتى لا يراه فلا يموت. اديني عقلك بقى، إذا كانت أصلا فايدة المجمرة اللي هي مبخرة البخور إن البخور بتاعها ده بيعمل سحابة دخانية في قدس الأقداس علشان يداري على تابوت العهد ورئيس الكهنة ما يشوفوش بعينه فلا يموت، تيجي انت تقول لي ان لا اصل المبخره دي بيكون جوه قدس الاقداس ويجي كده يبقى رئيس الكهنه داخل كده قدس الاقداس من غير بخور. مساء الخير يا قدس الاقداس، مساء الخير يا تابوت العهد الرب، انا داخل بس اخد اللي هي المبخره اللي هي المجمره عشان اخرج واحط فيها بخور، والبخور بقى ايه يداري على تابوت العهد اللي انا اصلا ايه موجود دلوقتي في قدس الاقداس من غير ما يكون فيه دخان. مفيش منطق، لان اصلا يا فندم رئيس الكهنه في يوم الكفاره بيدخل لقدس الاقداس 3 مرات فقط، وده في الطقس بتاع يوم الكفاره زي ما ذكر القمص اشعياء عبد السيد فرج في كتاب طقس الاعياد السيديه الكبرى والصغرى تحت عنوان عيد الكفاره. فبيقول لك في يوم الكفاره كان رئيس الكهنه يدخل الى قدس الاقداس 3 مرات بمفرده. المره الاولى يدخل بمجمره البخور التي من ذهب الخالص، يعني بيؤكد ان المجمره بتكون خارج قدس الاقداس وليس داخله. رقم 2 بيقول لك هياخد دم طور وايه وهيطرطش بيه كده على تابوت العهد. خد بالك طبعا تابوت العهد فيه اصلا كثافه دخانيه فهو اصلا مش شايفه. المره الثالثه برضه هيدخل ويطرطش بالدم على التابوت، وزي ما انا قلت ان بيكون اصلا فيه دخان فهو مش شايفه. فانت يا فندم لما تقول التبرير ده وتقول اصل المجمره دي كانت موجوده داخل قدس الاقداس، فانت كده هتخلي ادي الكاهن داخل مره يجيب المبخره من جوه ويخرج عشان بعد كده يدخل 3 مرات، فانت كده غيرت الطقس وخليت ان هذا الرجل رئيس الكهنه بيدخل لقدس الاقداس 4 مرات مش 3. وبالتالي كل التبريرات يا فندم طلعت في شنك. ورشيد اللي كان بيتهم القرآن الكريم بالجهل بسبب معلومة هو زعمها ودلس عليها على القرآن الكريم، وهذه المعلومة تخص المحراب اللي هو فسره بقدس الأقداس، سبحان الله يشاء الله سبحانه وتعالى إن بولس رسول المسيحية اللي بيؤمن برشيد يخطئ في قدس الأقداس اللي حسب كلام رشيد هو المحراب، وان مفسر رشيد يتهم كاتب هذا الكلام بالجهل. امنت بيك يا رب. هل هيطلع رشيد
ويحاول يرد على هذا الكلام ويرفع شبهة الجهل عن رسوله، زي ما أنا نفيت الجهل عن كتاب الله تبارك وتعالى بالأدلة في الحلقة السابقة. هذا ما لا سنراه. حلوة الجملة اللي أنا بقولها مش عارف معناها أصلا، لأن أنا مش عارف أقول هذا ما سنراه ولا ما لا سنراه، يعني مش هنشوفه أساسا، لأن أصلا رشيد مش بتاع الكلام ده. هو يا فندم يجيب لك كتاب المستشرق زعبلاتي ولا مش عارف كتاب وقال ويقعد ينقل منه شبهات ويرصها هو بوق مش اكتر ولا اقل. خلص الحلقه. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو قدرت تدعم استمراريه القناه ماديا من خلال لينك الباتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو في اول تعليق، او من خلال الضغط على زر الانتساب. انتظروا باقي التعليقات على المناظره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.